لا بيك خويا. لاباس، شعامل؟ En couple ولا؟ لا. كنت مصوحب ولا؟ اي. كيفاش كانت العلاقة؟ كنت انا ديما في الدار، كي جت مرة عند بنت عمتها هاي، حكيت مع اختي، قلت لها راهو هذاك الطفل عجبني وكذا. قلت لها هي كلمتني في التليفون، حكينا مع بعضنا، قلت لها مريقل. وقتها بدينا مع بعضنا وكل يوم قابل فيها في ال lycée. تقرا في ال lycée انت؟ لا، انا اللي مبطل القرايه. علاش بطل؟ كيك ما تعجبنيش القرايه. هي معناها بعثت لك اول واحد، هي معناها كلمتك؟ اه. هي بعثت لك، انت عجبتك ولا إيه؟ بوس. معناها علاش بطلتوا مع بعض؟ هيك صارت مشكلة ما بيناتنا. شنو هو المشكل؟ خاصينا تعاركت انا. تلعب في ال Free Fire ما هزتش عليها؟ ليه ليه. حقرتها خدت تلعب في ال Free Fire، تلعب Free Fire انت ولا ايه، ديما كلفة حتى قصيتها ما ديما نبعث لها وينك لاباس ça va تعمل ايش عام. هي معناها هي ما عادش تجاوب عليك في الساعة كل شيء؟ ليه تجاوب، ما هذه عادي، حتى قبل فيها فربي تعمل لي حبي وكذا ودن عادي. شنو هو السبب؟ اعطيني السبب، شنو هو سبب المشاكل؟ خاطر موضوع اهو. يعطينا الموضوع، صلب الموضوع شنو؟ اعطينا حتى لقطة من الموضوع باش نفهموا الحكاية. قصينا هكا وعركة. عركة؟ ملي توفت تومي ما عادش نحكي معاه. هذاك عليه. هيك هيك هو. هذاك عليه. كيفاش كانت معناها العلاقة بيناتكم الأول؟ باهي على الآخر. باهي على الآخر، تجيب لك كادويات، تهز لها كادويات، تهز لها كادويات. لا أنا هادي. هي كان هي تجيب كادويات. جابت لك آخر حاجة جابتها؟ والله أنا نعرف، أما نتذكر حاجة وقتها في الكورونا، وقتها جابت لي bavette المكشخ. bavette المكشخ، تحب المكشخ؟ إيه شباب العاصمة وشكون يوقفنا في الكرفة تربينا ومعاكم jamais رخينا، ترجي تزهينا والباقي ما يعنينا، système كم عفسنا في كل partie رانا صدمنا، إيه عايشين في ريلوكا بالعلي يحكمنا ورسرنا مولينا، ويا لي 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 لا يا لي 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 لا ويا لي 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 لا أولي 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 أولا كورفة سودانية ويا شباب العاصمة وشكون يوقفنا في الكرفة تربينا ومعاكم jamais رخينا، ترجي تزهينا والباقي ما يعنينا، système كم عفسنا في كل partie رانا صدمنا. أحلى مكشخ كنا في ال parc نعم. واقوى جمعية في تونس واحلى كل جروبات وما اكثرية صاحبي زواتيست ديما تقول في تونس. في groupe انت؟ ايه. شنو ال groupe؟ زواتيست، وهي اللي في تونس تقول زباتيست. ولا زباتيست. ونطرحها مع امي الله يرحمها. الله يرحمها، ان شاء الله في الجنة.